طبعا نونو عندها meeting وعايفتها ودا اتمرجح وحدي. هو اللي راح يعني، بس اني هسه دا اتمرجح وحدي، وهو راح يضوج هواية من يشوف السناب، بس خليه يضوج لانه عافني. اكيد راح تقولون شنو هاي بجيبك؟ ما اقدر بلاهم بالصيف من البرغش يقرصوني. حبيبي عمري النظيف، حبيبي حبيبي حبيبي. جوعانة؟ ها؟ شوفوا كنا دا نطلع مسلسل. شوفوا ميمي بالبالكون دا يدرس، وشوف ايش دا يكتب لي. يا ربي يا ربي احبه.